اليوم تقريبا من الساعة 5 الكل يرسل لي صور من صور زواجي الأول. ماكو شي عيب وماكو شي غلط وماكو شي مخل بالأدب والأخلاق من اللي صار بحياتي الماضية. صور زواج، ترى الموضوع ما بي شي عيب، لأنه موضوع كان رسمي وحالي حال أي بنية تزوجت بوقت مبكر، زواج مبكر من كان عمري 16 سنة، وكان موضوع عائلي. وأنا أعرف الصور من طلعت، ما طلعت من شخص غريب، طلعت من زوجي السابق. وراح أحب أوجه له كلام، بس قبل الكلام راح أعطيكم مواقف هو سواها وياي، وخلوني أحكي لكم شنو سبب انفصالي. أول شي موضوع كان يعني الزواج كان على مود أهلي فقط، وأنا كنت طالبة. تخيلوا أني أريد أستلم شهادتي من الخامس الأدبي، كنت أسمع يروح يقول لأمي اتمني إن شاء الله ترسب بنتك على مود أبطلها من المدرسة، لأنه ما أريدها تداوم مدرسة وما أريدها تطلع برا البيت. ويا أخوان كنت عايشة بظلم. أنا دا أحكي هسه معاناة طفلة، معاناة طفلة تزوجت من وقت وتأذت وشافت زوج حقير. المهم بما أن الموضوع كان على مود عائلتي تزوجت، فأني قلت لهم قبل لا أطلع من بيت أهلي، قلت لهم أنا شهر ما أقدر أبقى وياه، ما أقدر. شايفين من بنية تعوف دراستها وحياتها ببيت أهلها وفجأة تطلع تعيش ببيت شخص غريب وحقير وقاسي وعائلته حاكمته. المشكلة أني ما أطيق بحياتي إلا الرجال، ما أقدر. أنا من أباوع على ولد هسه بالشارع أريد أنعجب بشخص، ما أقدر أنعجب بشخص صغير، ما أقدر أنعجب بشخص ما عنده شخصية، بشخص مو، أحس أريد شخص أكبر مني، عقله أكبر مني، يفهمني، يعلمني، يوديني، يجيبني، مو أني اللي أقعد أحير بتصرفات رجل. النقطة المهمة، شوفوا تقريبا قبل 3 سنوات بالضبط كانت، تعرفون احنا بالعراق عندنا 10 محرم مال الإمام الكاظم. بوقتها اني كنت لابسة حجاب اسود وبدي، مو بدي، بلوز اسود طويل، ولابسة بنطلون اسود. خابرت اهلي قلت لها ماما عليكم الله، عليكم الله، توسلت بيهم قلت لهم بس تعالوا اخذوني، اريد اروح ازور الامام الكاظم، واني متعودة من اني طفلة كل سنة ب10 محرم لازم اروح ازور ولازم اروح ادعي ولازم اروح اصلي. ليش؟ المهم قلت لهم تعالوا اخذوني لان اختنقت، اريد اروح وياكم، انتم رايحين اخذوني وياكم. امي قالت okay ماشي جايين. فانا كنت بالغرفه طبيت، فدا احكي وياه، دا اقول له راح يجون اهلي ياخذوني عادي. هو ما يدري امي جايه اصلا البيت اهله اللي انا كنت قاعده وياهم. فجأة قام وضربني وأذاني وقام يحكي على الأئمة وقام يحكي على كل هذه العالم. من ضربني وتأذاني، كانت بي آثار يعني ضرب. وبعد طبعا صار لي 3 سنوات ما حاكيه بهذا الموضوع، ولأول مرة بحياتي أحكي بيه، لأنه هذا موضوع خاص وأبد ما حاكيه بيه. عاد من صار هذا الموقف قدام أمي وأبويا، رأسا بنفس اللحظة من شافوه شلون يضربني ويأذيني رأسا أخذوني للبيت. وبعدها بشهر هو لا سائل لا حاكي ابد ولا داز اي ناس، لحد ما اني طلعت حامل. قاموا اهلي خابروا اهله، هو ما دار بال، بس قاموا يدزون عالم خلي ترجع واني ما اضربها واني ما اسوي كذا، حكي الرجال هذا ابد ما يقنعني. المهم هو ما سأل نهائيا لحد ما اجى الطفل، صار عندي طفل سميته امير. اجا طفل وراها راح جاب، هو اصلا كان يحكي علي لانه اني اروح ازور ولانه اني من مذهبي غير عن مذهبه. قام جاب لي، كانت جاب لي، صارت ميليشيات وصارت شيوخ وصارت عالم هواية تدخلوا، لحد ما يوم من الايام اجا وياه ميليشيات وسووا اتفاق هو وجماعه واخذوا الطفل من عندي. وبوقتها انا كنت طفله ما اقدر اسوي اي شيء، وبالموت يروح يقول للعالم، يقول اني احب اذيها واني احب اذلها. ويعني هيجي حقارة بحياتي ما شايفة. وهسه جاي تنزل الصور راح اضوج. انا ما مسوية شي غلط وكلش فخورة، وكلش انا تعرف ليش فخورة؟ لانه قدرت اخلص من انسان فاشل مثلك، انسان ما عنده رجولة، ما عنده احساس بكل شي، واهله اللي معيشي. واني ما الحمد لله والشكر وابوس ايدي مليون الف مرة لانه اني ما كملت حياتي وياك وانت عايش بزود اهلك، واني ما يوالمني وما يمشي وياي، وما اباوع بس على الرجال اللي يملي عيني، والرجال اللي قد كلمته واللي شخصيته هازه القاع من. وانتم متابعيني وعلى راسي وعلى عيني، ولو بقيتوا تدزون منا صور منا الباكر ما راح ادير بال. تعرفون ليش؟ لانه اني اللي اعرف هاي الصور، لانه اني اللي شايفه هاي الصوره، اني صاحبه هاي الصوره، اني شايفتها قبلكم، واني اعرف عندي هاي الصور قبل لا انتم ترسلوها الي، واني كنت على ثقه انه ومحضره هذا الكلام، واعرف هاي الصور راح تطلع وما راح اهتم نهائيا. وصارت عندي حياة جديدة واني ماشية بهاي حياتي الجديدة، ولا راح اهتز ولا اي شخص او اي ما اعرف منو، لو ما اعرف منو كان هذا الشخص فاني ما راح اهتز، واني ماشية وعايفة الماضي وراي. ولو يجي قدامي مرة ثانية والله الماضي لا اهينه ولا اخلي له اعتبار بحياتي ولا اتذكره. لاول مرة ولاخر مرة احكي بشي يخص حياتي. شوفوا كل شخص بينا تأذى بما فيه الكفاية، كل شخص بينا انجرح وعاش ماضي تعيس وعاش ويا نفسه بحزن وألم وتفكير وقلق. ماكو واحد رأسا قدر يصير قوي. أنا تعبت بحياتي، وأني تأذيت وانغدرت، ومني وبيا باعوني. أني ما أقدر أقول الناس اللي باعوني لأن عيب بحقي، لأنه أني سامحتهم، لأنه هم أهلي، مسامحة الكل وأحبهم ومقدرة كل شيء صار، أني نسيته خلاص. بس عوفوا هاي المواضيع على جنب، خلوا عندي خصوصية، ولو انتم ما خليتوا أي خصوصية لأي بشر. وأني أعرف هسه أصحاب البيجات اللي يكرهوني كيفوا وفرحوا وعبالهم انهم هسه هزوني من حكيت هيجي. بالعكس، هذا الموضوع زادني فخر وزادني ثقة بنفسي، واني فخورة بكل شي سويته بحياتي، ولا اضوج ولا ابكي ولا اتذكر ولا انقهر، لانه اني ما اتخيل اكو احد او اكو بنية شايلة قوة اكثر مني، واني عندي هيجي مثل المسابقة منو اقوى، اكيد اني اقوى. والموضوع انتهى لحد الآن، آخر مرة أحكي بيه، وما أريد أي سؤال. وأتمنى كل شخص بعد يهتم بحياته ويحاول يرفع من شأنه أو يسوي شي لنفسه، حتى لو وقع وتعب والناس كلها صارت ضده يسوي شي لنفسه، لأنه أني كل شيء. وحتى لو نزلت مني دمعة اليوم مو على مود أحد، على مود اتذكرت نفسي، واني ما ابكي على بشر، ابكي على نفسي بس. ويجوز هيك عيوني تدمع بس ما ابكي ولا اعتقد دمعة راح تنزل. تعرفون عندي هواية اشياء احب اشاركها وياكم بس ما راح اقدر، واني شوفتكم جزء بسيط. بصراحة حكيت بكل مشاعري وشفتوا تارا فارس الحقيقية، بس هسه كافي، لانه اني ما خليتوني اتهنى بعدساتي. ما قلتوا لي حلوة؟ لا عندي طباقات شوي والله عندي اخبال مو طبيعي. ما خليتوني اتهنى بعدساتي، وكنت فرحانة بالهمبرجر اللي اكلته، وهسه كلش ضجت لاني اكلت، ما اعرف ليش.